ابو اللبن. والله بعد احسن، حتى ما مرة نزل. يقول اهلي والعادل يريدون. عود يمك نازل يا. وش هذا؟ اذا متغدى يا بس من طريق الحجيه، الحجية حجيتنا عراقية اصلية على راسي. وعبرت الشط على مودك خليتك على وين؟ طلعت اضم مني. الله محمد وعلي. هذا سيد الحليم ترى نينا شاله وايه، يمكن هي دلالة زي مخضر. وين ابو البلنقو؟ راس اربع شوارع. يقول وانا لما حبيتك خطر على بالي لك اللي يقرا لك واللي راح يقرا لي. شوي عندي. لا لا، الجير. آخ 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 يا ما انا اجيك البيت. موال موال على ياس. صار بلاش. يقول لهلي وياكم يلذ العيش ويطيب ويطيب، ونسايمكم تداوي الجرح ويطيب. يبا يا يبا يا يبا. الله الله. تعلمت الوفاء منكم والطيب والطيب. هل يا اهل الماء. هاي قبل حكي قبل، هاي مو هسه. لا تنزل حجي. اي والله يا با يا دخلك جنن. إيه. حجي وين تنزل؟ باب بيتكم. يقول هلي هلي قال داعي ومعي بابا عراقيين لك، عراقي بعزته ومجده يغنون، علم عالي ظل ما بين الاعلام، لك الوطن غالي. كلهم من اسمه جماعة سبايكر وجماعة كل أفراد من اللبسان. عجيب. وسخ نكسره. عجيب. دمرني والله. عجيب. اوي اوي تمي فيديوك. إيه. وداده شكو اخ، بروح على ابوك مو تضرب بلنق بالريال يابا. يابا، إيه. أنا وصلت. وصلت وصلت. يا شوف. حجي وين راح تروح هسه؟ حجي وين راح تروح؟ البيت من بيتك. هذا مفتح. فتح إيه. الف رحمه على المسيح يابا بماذا مو تقربوني ورايا. لا روح اخذ بلنقو روح. دير بالك علي حجي، دير بالك علي.